كثير فخورة فيه انه قدر يعني يمشي بمهرجان القاهرة 45 بهي الطريقة الناجحة والمحترمه جدا. وانا كثير لفتتني توجه المهرجان باتجاه القضية فلسطين، باتجاه لبنان، باتجاه بلادنا الحزينة عموما. يعني فلما انت بيكون عندك هدف ورسالة وقضية فبتعطي هيك طابع اكثر قيمة، رغم قيمة مهرجان القاهرة، بس نحن كفنانين معنيين انه نحن نحكي قضايانا ونطلع من عباياتنا مثل ما كل العالم بيعرف. الشجاعة امر كثير واكيد انه هو تجاوز احزانه الراحل مصطفى الله يرحمه، كمان نقطة تحسب لصالحه، بس بالآخر وهو قال العرض لازم يستمر. فنحن كل حياتنا هيك بنكون عم نعاني من يعني معاناتنا العامة ببلادنا ومعاناتنا الخاصة وأحزاننا الخاصة، وبنروح.